مرحبا. نقدر نزل عندك، ماشي مشكل. آه. باش نسولك. بغيت تسولني؟ اختي بصراحة ما نكذبش عليك. والله الا من قبيلة شي نص ساعة وانا تابعك وشفتك غادا بوحدك. الصراحة بنتي لي غادا نيشان، انا ما بغيت نتصاحب معاك لا والو، نجيك من الاخر. ما فهمتش. انا نشرح كيفاش لك. تبعتي؟ باش نتفهم. انا تبعتك بنتي لي مشيتي قضيتي شي غرض وتميتي شي ما عرفتش من الخدمة ولا الله. لا، كنت مسخرة. كنت مسخرة، والله الا عجبتيني وبغيت ناوي معاك المعقول. لا ما كنتيش مزوجه؟ لا، ما مزوجاش. شحال في عمرك؟ 36. 36. واخا انا باغي شي 32 ولكن ايوا المهم أنا بنتي لي 36، بعقلك. ما عنديش الصراحة نكذب عليك. الصراحة انا راه عندي 40 عام، راه ماشي. تبارك الله، راه بعقلك. ياك؟ انا والله نقدر لا بغيتي. واش ما عمرك تزوجتي؟ ما عمرك؟ لا لا، ما عمرني تزوجت. ما عمرك خطبتي؟ لا لا. وراه ديال الدري اللي كنقلب عليه لا، الا ما كان عمرني ممكن. تزوجت، وبنات خالتي وكل شيء تزوج، فهمتي، وبقيت انا ماشي شوفي مشكل. اختي، انا خوك أرزاق. بخير. شوفي بطوموبيلتي، بخدمتي، بمشروعي تاع المهم هو تكون داري ما كاريش. عطار الفلوس. المهم راه الانسان كيبغي الفلوس، كيبغي بصح، كذا.